زمان لما حمزة نمرة كلم صاحبه وقال له فاضي شويه نشرب قهوه في حته بعيده، الكلام ده كان سنه 2011 سعادتك. انما دلوقتي واضح ان الوضع اتغير. بعد ما كنت بتقابل صحابك كل يوم في المدرسه او الجامعه وبتتكعبل فيهم في القهوه او في النادي او انتوا بتلعبوا كره في الشارع، دلوقتي اخرك معاهم تتكلموا على واتساب، مش عارفين ترتبوا خروجه. فهل الصحاب بيقلوا فعلا مع الزمن؟ صديقنا الطبيب النفسي دكتور احمد ابو الوفا بيحكي عن مريضه سالته لو انا بقى عندي صحاب بتكلم معاهم زي حضرتك كده ينفع ابطل اجي؟ قال لها موافق، ينفع تبطلي تيجي. فالمريضه قعدت تعيط وقالت له يعني انا بدفع فلوس كل اسبوع عشان ما عنديش صحاب؟ اغلب الاعمال الفنيه بتركز على العلاقات الرومانسيه، رغم ان الصداقه واحده من اهم العلاقات في حياتك، لدرجه ان الصداقه ضروريه للحفاظ على صحتك العقليه نفسها. افتكر كم مره حكيت لصاحبك حاجات ما حكيتهاش لابوك وامك، الصاحب لصاحبه والصديق وقت الضيق والصاحب له عند صاحبه ايه. لكن المشكله ان الصداقه بقت عمله نادره اليومين دول، والموضوع ده لفت نظر العلماء فعلا وسموا الظاهره دي انحسار الصداقه. في استطلاع راي امريكاني قارنوا بين عدد الصحاب في 2021 بعدد الصحاب في التسعينات، فلقوا مثلا ان اللي ما عندهمش صحاب خالص كانوا في التسعينات 3% بس، انما في 2021 زادوا 4 أضعاف. ولقوا ان اللي عندهم اكتر من 10 صحاب مقربين كانوا في التسعينات 33%، تلت الناس كان عندهم اكتر من 10 صحاب مقربين، انما في 2021 النسبه قلت 13% بس. 10 صحاب ايه يا عم؟ هو احنا بنلاقيهم في الشارع؟ وانت ممكن تلاقيهم فعلا في الشارع عادي، الناس بتتصاحب في اي مكان يعني. لكن حتى لو عندك صحاب، في دراسه تانية بتقول لك ان الوقت اللي بيقضيه الناس مع اصحابهم بيقل كل سنه عن اللي قبلها. بص الفرق كده بين 2013 و2021، الخط اللي فوق ده بيوريك ازاي عدد الساعات اللي بتقضيه لوحدك بيزيد كل سنه عن التانية، والخطين اللي تحت وقت الصحاب وشريك الحياه بيقل هو كل سنه عن التانية. واختلفت الاراء يا صديقي في تفسير هذه الظاهره. في اللي قال لك ان ضغوط الحياه وزحمه الشغل خلوا الزمن غدار ومفيش صاحب يتصاحب، لكن في راي تاني بيقول لك ان السبب باختصار ان انت اللي كبرت. حد يعمل كده يا اخي؟ في الدراسه دي مثلا لقوا ان سبب قله الصحاب ان ظروف حياتك هي اللي بتتغير. زمان كنا بنعمل صحاب بسهوله جدا بعد المحاضره او بين السكاشن او في الفسحه او حتى في البلاي اريا، لكن بعد التخرج ما عادش في بلاي اريا، بقى في مكاتب ومواعيد اجتماعات وتسليم تقارير وتحقيق تارجت في بيئه تنافسيه فيها ناس مش دايما بيكونوا شبهك، فانك تعمل صحاب جداد مش دايما حاجه سهله في كل حته. وده اللي رصدته الدراسه دي. الباحث كان عايز يفهم الصحوبيه بتتكون ازاي، قعد يتابع سلوك ناس لسه واصلين المدينه اللي هو فيها وحاول يحسب بياخد وقت قد ايه لحد ما يعملوا صاحب جديد، وامتى الصاحب ده يبقى صديق مقرب. والظريف ان الراجل ده عمل الدراسه لوحده، يعني ما كانش فيه صديق يساعده في هذه الدراسه. فلقى ايه بقى؟ لقى ان طلاب الجامعه محتاجين يقضوا مع بعض 119 ساعه عشان يصاحبوا حد جديد ويعتبروه صديق مقرب، لكن في بيئه العمل لقى ان الموظف محتاج يقضي 219 ساعه مع الشخص عشان يعتبر ان هو صاحب حقيقي، يعني 100 ساعه زياده. يعني لو بتقعدوا مع بعض تحكوا كل اسبوع 3 ساعات، فانت محتاج 1.5 سنة تقريبا عشان يبقى صاحبك المقرب. وده بيوريك ازاي ان الصداقه دي حاجه غاليه ومش بتحصل في يوم وليله. فلو عايز تكون صداقات حقيقيه زي ما كنت بتعمل زمان، مهم تكسر دايره من البيت للشغل ومن الشغل للبيت، او من البيت للكباريه ومن الكباريه للبيت، يعني حسب الجوب ديسكريبشن بتاعك، بانك تروح للمساحات المشتركه اللي فيها ناس جداد شبهك، زي انك تحضر ميت اب مع ناس ليهم نفس اهتماماتك، او تشترك في جروب قراءه او لعبه رياضيه، او تحضر ورشه عمل، او تروح معرض فني، او تتطوع في جمعيه خيريه، او تطلع رحله فتتعرف على اللي قاعد جنبك في الاتوبيس. المساحات المشتركه اللي بتجمعك بناس شبهك هو ده اللي كان بيخليك تعمل صحاب كتير زمان. يعني لقاءات الكافيهات والسهر مع اصحابك ما هياش رفاهيه ولا حاجه، دي هي الحاجات النشاطات اللي بتربط الناس ببعض. فالمهم تلاقي الاول حد شبهك في القيم والاهتمامات او طريقه التفكير، لان السمات المشتركه دي من اساسيات الصداقه. والصداقه بتبدا كده، تتكلموا الاول في حاجات سطحيه، شايف يا اخي الجو حر ازاي، عاجبك اللي بيحصل، شفت ماتش امبارح، متابع مسلسل ايه او بتسمع بودكاست ايه. ومع مرور الوقت وزياده قوه العلاقه تبادل المعلومات بيبقى اعمق تدريجيا لحد ما توصل للاسرار المحرجه اللي ما يعرفهاش عنك الا اعز اصحاب. ويمكن ده اللي يقصده دكتور احمد خالد توفيق لما قال معنى الصداقه هو انني تلقائيا اراك جديرا بان ااتمنك على جزء من كرامتي. والموضوع ده اسمه العلمي المكاشفه الذاتيه، سيلف ديسكلوجر. وده مش بس دليل على قوه الصداقه، لكنه بيقويها اكتر. يعني ما ينفعش اعتبر حد صاحبي وانا قاعد بخبي عليه حاجات احسن يحسدني مثلا ولا يقر عليا. المكاشفه الذاتيه دي بتزود الصداقه لانها دليل على الثقه. الشخص اللي انت عارف تفاصيل حياته هتحس ناحيته بالالفه وانه قريب منك. عشان كده تلاقي المؤثرين على السوشيال ميديا بيوروك كده تفاصيل حياتهم، فتحس انه صاحبك وانكم قاعدين مع بعض كده ودينا اهو بفتح لك قلبي. لكن طبعا المكاشفه الذاتيه دي لازم تبقى في الاتجاهين، ما تبقاش مديله باسورد الايميل وهو مش قايل لك هو ساكن فين اصلا. لكن برضه عشان اكون صريح معاك، عدد الاصدقاء مش مهم ولا حاجه. شفت المفاجاه الدراميه؟ عشان يعرفوا عدد الصحاب مهم فعلا
فعلا ولا لا، العلماء استطلعوا آراء 30,000 واحد بتتراوح أعمارهم من 18 ل 101 سنة. يعني تخيل راحوا الواحد عنده 101 سنة عشان يسألوا أنت عندك كام صاحب يا حاج، عشان يعرفوا العلاقة بين عدد الصحاب ومستوى الرضا عن الحياة. فلقوا إن العدد مهم فعلا، لكن كل ما الواحد كان أصغر في السن. ما أنا محتاج شلة وأصحاب كتير عشان نعرف نقسم ونلعب كورة مثلا، إنما كل ما تكبر بيبقى العدد مش مهم قوي، مش بس عشان الواحد بيبقى عايز يريح ويشتري دماغه ومش ناقصة فرهضة، لكن عشان جودة العلاقات وقتها بيبقى أهم من عددها. فالموضوع بيصفصف على الصاحب اللي بجد، مش إننا نلم أي صحاب وخلاص. يعني الصداقة لسه مهمة وضرورية وكل حاجة، لكن 2 صحاب حقيقيين أهم وأبرك من عشرات المعارف والزملاء. خلاصة الكلام، في إحساس عام فعلا إن الصحاب بيقلوا مع الزمن، سواء عشان إيقاع الحياة وضيق الوقت، أو عشان الواحد بيكبر وما عادش بيروح المساحات المشتركة اللي فيها ناس شبهه. وأيا كان السبب، افتكر دايما إن جودة العلاقات أهم من عددها. الصداقات اللي كانت مالية حياتك زمان لو ما راعيتهاش هتدبل وهتتنسي. وبدل ما تستنى أصحابك يتصلوا، اتصل أنت بيهم يا أخي، بعت لهم الحلقة دي مثلا كده عشان تمسي التماسي، أحسن يقولوا إن أنت ناسي. وما تنساش التعليقات والشير لو عايز المحتوى ده يستمر. واشوفكم على خير وفوتكم بعافية.